عسلامة، مرحبا بكم في فيديو جديد. فيديوكم باش يكون على جافا كولكشن، باش نحكيو على جافا كولكشن. شنو لوبجيكتيف وبيان البوت نتاعها لي تيب نتاع جافا كولكشن. باش نحكيو على خاصية كل تيب، وقتاش نستعمل التيب هذا، وقتاش نستعمل التيب هذا، وبرشا حاجات. دونك ان شاء الله فيديو اليوم باش يكون يخص البروغراماسيون اكزاكتومون على جافا كولكشن. دونك اذا كانت هذا اول مره تتفرج في فيديوهاتنا، ما تخافش علينا بالاشتراك في القناه وتفعيل جرس التنبيه باش يوصلك نوتيفيكاسيون على الفيديوهات القادمه ان شاء الله. دونك ندخلوا فاصل ونرجعوا ان شاء الله. رجعنا يا جماعه مع لي كوليكسيون دوبجي. دونك كيف ما تعرفوا مش ضروري انه نستوكي لو دوني نتاعنا في دي تابلو. علاش توجدوا لي كوليكسيون دوبجي؟ ils sont des tailles non prédéfinies, donc c'était impossible باش نديباسيو الكاباسيتي نتاعهم. ديجا ils sont dynamiques. بالنسبه للتيب نتاع الكوليكسيون دوبجي هما برشا، دونك امبوسيبل باش نجمو نحكيو عليهم كليكا في فيديو. دونك باش نختاروا بريسك لو بلوز يوتيليزي، اكثر حاجه تستعملوهم كلهم هذوم اللي باش نحكيو عليهم موجودين في الباكيج java.util. دونك كيما تشوفوا في الدياغرام هذايا دو كلاس موجوده ليارشي كيفاش تخدم كوليكسيون دوبجي منين تمبليمونتي. دونك كيما تشوفوا نلقاو الليست، الانترفاس ليست والانترفاس سيت يمبليمونتيو ديريكتومون الانترفاس كوليكسيون، ونلقاو الانترفاس ماب جرافيت من الارشي هذه. دونك توت فاسون الكل زوز هذوما في بارتي من الكوليكسيون دي زوبجي. بالنسبه لي زوبجي ليست نستعملوهم باش نستوكي دي دوني ما تكونش فما دي كونديسيون عليها. دونك يكسبتيو الفالور نيو، يكسبتيو زاد ميم يكون عندك نفس الفالور يتعاود. بار كونتر بالنسبه للتيب سيت نستعملوهم باش نستوكيو دي دوني، لكن فما خلينا نقولوا تيب سيت اي بلو ريستريكتيف. معناتها بار اكزومبل ما نجموش نستوكيو الميم فالور في كوليكسيون تيب سيت. وبالنسبه للماب كما شفتوا قبيليك في الدياغرام، خلينا نقولوا ستركتور نتاعها تخدم مبدله شويه على الليست وعلى السيت، على خاطر تخدم سيستم كلو فالور. باهي توا ناخذوا لي زوبجي ليست، مش ناخذوا السيت والماب، كل واحده نشرحوا الخصائص نتاعها بالضبط، نزيدوا نتعمقوا. دونك بالنسبه ل tous les objets qui appartiennent à la collection de type liste، نلقاو l'array list، نلقاو linked list، ونلقاو الvector. donc التايم تاعها peut varier، donc on peut dépasser leur taille. وباش récupérer un élément منها donc مش نستعملوا l'indice. نبداو بالobjet type linked list. linked list هي list chainée، كل élément في الليست هذيك تلقاه عنده indice على l'élément suivant ou l'élément précédent. juste فما دي كا بالنسبه لاول élément في الليست l'élément précédent نتاعو مش يكون نو، وبالنسبه لاخر élément في الليست مش يكون l'élément suivant نتاعو نو. والديكلاراسيون نتاع الليست بار اكزومبل ليست لينكد ليست تصير كيما هكا بالضبط كيما تشوفوا قدامكم في الكود. لوبجي لينكد ليست يمبليمونتي الانترفاس ايتراتور، نستعملوه هذا باش نباركوريو الليسته نتاعنا. ليتراتور هذا تن اوبجي البوت وبيان لوبجيكتيف نتاعو هي لو بريسيزيون، كيما تشوفوا قدامكم في الكود هكا تصير لامبليمونطاسيون تاعو باركور. دونك تو كان نحكيو على لافونتاج ولا الانكونفينيون نتاع لينكد ليست ليستيني هذا، نلقاو بالنسبه لكم افونتاج نستعملوهم برشا كي يولي عندك مانيبيلاسيون كبيره في الليسته نتاعك باش تاجوتي وتسبريمي دي زيليمون في الميليو نتاع الليسته. بار كونتر الانكونفينيون نتاعها اللي هي بلو لور بويسك تلقى فيها دي انديز زايدين، دونك تلقى ليليمون سويفون ليليمون بريسيدون، دونك باش تكون ان بو بلو لور تيب تاع ليست هذا. تعداو توا للتيب الثاني من الليست اللي هما لاراي ليست. لاراي ليست هذم كيف اللي اكسبت لي فالور نول، اللي اكسبت لي دوبلون، التايم تاعهم بي فاري، الديكلاراسيون نتاعو لي زراي ليست تصير كيما هكا كيما تشوفوا قدامكم في الكود. وطبعا باش نحكيو على لافونتاج والانكونفينيون نتاع لاراي ليست او كونترير نتاع اللينكد ليست. بالنسبه لي ليست هذوما سون كوم افونتاج هما بلو رابيد كيفاش تمانيبيلي ليست باش تقرا دوني. بار كونتر ils sont plus longs si انت تحب تسبريمي او بيان تاجوتي دي éléments
في وسط الليست هذه. دونك كونكليزيون وقتاش نستعمل الاري ليست وقتاش نستعمل لينكد ليست، كان انت مش تخدم بليستا جست مش تقرا دي دوني وما معناها ما عندكش كونديسيون انك تلوج على الاوردر بالضبط، دونك تستعمل الاري ليست. لكن بار كونتر سي l'ordre est très important ou bien je t'effectue des ajouts ou bien suppressions au milieu de la liste وقت تستعمل linked list. توا مش نحكيو على التيب الثاني نتاع لي ليست، حكينا مليون على الليست واللي نتاعو، تو مش نحكيو على الليست تيب سيت. بالنسبه للسيت الميزه نتاعهم انهم ما يقبلوش الدبلون، دونك il accepte un seulement le valeur nul، خاطر كان تعطيه نول اخرى مش يحسبها زاده كوم ان دوبلون. بارمي لي تيب اللي نلقاوهم في السيت نلقاو الهاش سيت والتري سيت واللينكد هاش سيت. دونك بالنسبه للسيت، بالنسبه نحكيو كتيب من الليست سيت اللي هاش سيت نستعملوهم سي برشا، نستعملوهم برشا خاطر كوتي اكسي دوني سون ترو رابيد. بار كونتر سي انت تستحق انتري للليست نتاعك بيان الكوليكسيون هذيا وقت نستعملو تري سيت. لوبجي هالسيت هو اكثر اوبجي بريسك مستعمل من ناحيه دونك لي تيب امبليمونتي من الانترفاس سيت. دونك الديكلاراسيون نتاعو تصير كيف ما هكا كيما تشوفوا قدامكم في الكود. دونك وباش نباركوريو الليست نتاعنا دي كوليكسيون تيب هالسيت نستعملو لوبجي ايتوراتور كيما تشوفوا في الكود، او بيان نجمو نستعملو l'objet extraire un objet tableau d'objet. Donc بالنسبه لي ميثود اللي نلقاوهم pour ces types d'objets نلقاو الفونكسيون add اللي تمكنك باش تجوتي دي زيليمون في الليست هذه، نلقاو زاد لو contains اللي ترجع لك فري سي لوبجي اي تروفي، نلقاو الميثود زاد is empty اللي ترجع لك فري دونك سي لوبجي اي فيد. نلقاو زاد الميثود iterator اللي ترجع لك ان اوبجي دي تيب iterator. نلقاو زاد ريموف اللي تمكنك باش تنحي ان اوبجي مو اكس ولا y تنحي من الكولكسيون. ونلقاو زاد حتى الميثود تو array اللي ترجع لك ريتور ان تابلو دوبجي. وتوا ننتقلوا للتيب ماب. التيب هذا قلنا يخدم سيستم كلو فالور، دونك نلقاو فيه بليزيور تيب كيما الهاش ماب، الهاش تيبل، التري ماب والويك هاش ماب. دونك لوبجيكتيف نتاع الكلي باسكو قلنا يخدم بسيستم كلو فالور، دونك الكلي هذا نستعملو بور ايدونتيفي ان اونتري لي كوليكسيون. الكلي هذا ما نجموش نلقاو منو زوز في كوليكسيون بوسيبل، ديما تلقى ان سول كلي. وبالنسبه لونطري لا نجم تلقى ميم فالور بليزيور كلي، دونك ينجم تعاود الفالور هذاك. دونك فما حاجه خلينا نقولوا انكونفينيون بالنسبه للتيب هذايا، وهي كيف تكون عندك بليزيور دوني مش تستوكيهم في الليسته هذه. كل ما تزيد لي دوني اللي مش تعملهم ستوكاج في الليسته على قد ما تكون العمليه مش تكون لور وبلي لونت. علاش؟ خاطر الحكايه لوجيك بويسكو هو قاعد يستوكي في دوني سيبليمونتير اللي هو لي كلي، دونك غير الفالور قاعد يستوكي في كلي، دونك سي لوجيك باش تكون بلي لور. دونك il faut faire attention معناها لي بوين هذه حكايه الستوكاج، خاطر باش نحكيو ستوكاج نحكيو على ميموار. دونك كيما تعرفوا جافا ماهوش ديستيني كل لي ماشين اللي عندهم ميموار كبيره، دونك بيتيتر تخدم دي ماشين وبيان دي زاباري اللي الميموار نتاعهم صغير، دونك هذا يعمل ديفيرونس. باش نحكيو توا على لوبجي هاش تيبل اللي هو en فرونسي تابل دو هاشاج. دونك الكوليكسيون نتاعنا هذه نباركوروها سيلون الكلي ليدونتيفيون. دونك لوبجي نتاعنا لينوميراسيون هو اللي باش يكون فيه تابل دو هاشاج بور بيرميتر معناها الباركور نتاع الليست نتاعنا. وكما تشوفوا في الكود تو قدامكم، دونك الكود هذا تلقاو فيه عملنا جوست ان اكزامبل بور انسيري 4 سيزون افيك دي كلي. وكما تشوفوا l'énumération يريكوبيري سولمون لو فالور. دونك بالنسبه للوبجي نتاعنا هذا دونك يوفر لنا بليزيور ميثود نذكروا منهم is empty اللي ترجع فري سي لوبجي فيد، الكونتينز ترجع فري سي لا فالور بريسيدون ايدونتيك ا الفالور تحب تجوتي، الكونتينز كلي ترجع فري سي الكلي باسي اون بارامتر بريزون دون لي هاش تيبل،
الميثود put تاجوتي الكوبل كلي فالور في l'objet. عندنا méthode elements retourne une énumération de éléments des objets. وعندنا méthode case اللي ترجع لك liste des clés sous forme de numération. ويلزم تعرف اللي l'objet HTable ما يقبلش الفالور نير mais les thread safe, c'est-à-dire معناتها utilisé dans plusieurs threads. شنو معناتها؟ دونك معناتها que plusieurs éléments ينجموا يستعملوه دونك simultanément من غير ما يصير حتى conflit. بالنسبة للوبجي هاش ماب يقريب برشا للهاش تيبل كيف بريسك مختلف عليه في دي بوان اللي هو يكسبتي الفالور نيل لي نو با ثريد سيف. دونك يا جماعة نحوصلوا اللي شفناه. دونك قلنا كوليكسيون تمكنا باش نستوكي دي دوني. دونك برينسيبالمون نلقاو 3 تيب دي كوليكسيون، نلقاو الليست، نلقاو السيت، نلقاو الماب. كل تيب وعنده لافونتاج ولا الانكونفينيون تاعو، سا ديبون انتي والبزوان تاعك في الكا اللي مش تستعمل. دونك لي كوليكسيون ستوك ان اوبجي، وبالنسبه للماب ستوك كلي فالور. دونك سي باش تنسيري بليزيور إليمون او ميليو دي ليست وقتها تستعمل لينكد ليست. سي باش تشرشي على دي دوني في وسط ليست اترافير ان كلي، دونك وقتها تستعمل لي كوليكسيون تيب ماب. وسي عندك ليست كبيره تاع دوني، عندك بليزيور دوني باش تستوكيهم، وقتها تولي تستعمل التيب دي كوليكسيون سيت. دونك يا جماعه جيسبر استفدتوا حقيقه من حلقه اليوم. دونك اذا كنت اول مره تتفرج في فيديوهاتنا حقيقه استفدت من حلقه اليوم، ما تبخلش علينا بالاشتراك في القناه، لكن البوطون سبسكرايب هذاك انزل عليه مره، كان تنزل عليه مره انزل عليه 3 مرات. ما تنساش تبارطاجي فيديو مع اصحابك سي هو في بدايه فورماسيون في جافا، او بيان لو جا دي انفورماسيون ou bien explication les collections des objets في جافا. جيسبر تبارطاجي مع الفيديو. بيان سور باش توصلك فيديوهات تخص جافا، وبيان سور لونغاج اخرى دي بروغرام، او بيان لونغاج اخرى دي بروغراماسيون، وبيان تحب على تيم اخر يخص جافا. ما عليك الا تحط لنا في ديسكريبسيون تحت الفيديو شنو هو السوجي اللي تحب نطرقوا له الفيديو الجاي. دونك وعلاش لا السوجي الجاي يكون السوجي اللي باش تختاروا انت. دونك وصلنا لنهاية الفيديو، نبقى لكم نقول لكم على بروشين فوا. باي باي.